السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. اليوم غادي نحضر معكم هاد الوصفة اللي هي البايلا الإيطالية. كيف كتشوفوا معايا كتجي على هاد الشكل ديالها، كتجي المنظر ديالها جميل، وكذلك المذاق ديالها لذيذة بزاف. وغادي نشرح لكم الطريقة ديال تحضير المكونات اللي غادي نديرو فيها. كيف كتشوفوا المكون الرئيسي ديالها هو الرز، وكذلك فواكه البحر، وانا زينتها بالقليل من شامبينيون. نتوما على حسب الذوق، الا كنتم متوفرين عليه تقدروا ديروه، ما متوفرينش عليه ما ديروش. المهم على حسب شنو نتوما وعندكم في المنزل ديالكم. باش ما نطولش عليكم غادي نخليكم مع المقادير باش تشوفوا الطريقه ديال التحضير. بالنسبه للحشوه انا خديت جوج ديال الفلفلات ملونين، اختاريت اللون الاصفر والاخضر، وكذلك البصله اختاريت، عندي جوج ديال الحبات كبارين من البصله شلضتها على هذا الشكل هكا. وكذلك غادي تاخذوا مطيشه، خديت 3 ديال الحبات كبارين وقطعتهم بهذا الشكل هكا. وبالنسبه للتوابل غادي تحتاجوا فلفله حمراء والابزار والملح. هذه هي المرحله الاولى باش غادي نشحروا هاد المكونات. اول حاجه غديروها غتاخدوا مقله وديروا فيها القليل من الزبده بحال هذا الشكل هكا، وغادي تضيفوا عليها البصل وغادي تخليوه غير شي شويه ينزل، ماشي يتحمر، فقط ينزل، فقط يتخلط مع الزبده. ومن بعد غادي تضيفوا عليه داك الفلفله اللي قطعنا على هذا الشكل هكا، وغادي من بعد تضيفوا عليهم توابل. داك التوابل 3 اللي كنت وريتكم، فلفله حمراء والابزار وكذلك الملح. والان غادي تخلطوهم جيدا باش يندمجوا مع هاد التوابل، وغادي تخليوهم يتشحروا حتى كينزلوا، حتى كيرجعوا على هاد الشكل هكا. ومن بعد غادي تضيفوا عليهم مطيشه ما ديروهاش في الاول حتى تشوفوا هاد المكونات تنزلوا، عاد ديروا مطيشه، لانه مطيشه دغيا كطيب ماشي بحال الفلفله والبصله. ومن بعد ما تشوفوا مطيشه حتى هي بدات شويه كتنزل، غادي تجيبوا 3 ديال المعالق كبارين يكونوا عامرين مزيان، 3 المعالق كبار ديال صوص طوماط ديال المطيشه ديال الحك، وغادي تخلطوها معاهم. وغادي تخليوهم حتى كيتشحروا جيدا. ومن بعد كتضيفوا القليل من الليمون، يا اما بحالي عندكم معصر ديجا كيكون معصر، اولا تجيبوا الليمون وتعصروه عليه. وبالنسبه للسمك عندي لي كروفيت، وعندي اختاريت السمك الابيض، هما اللي غادي نديرهم مع هاد الحشوه. وبالنسبه لي كروفيت غادي نقسمو على جوج، ولكن الكميه الكبيره غادي نديرها في الداخل ديال الحشوه، وشويه غادي نخليه للتزيين من فوق البايله. وداك الكميه اللي غنديرها في الحشوه كتقشروه على هذا الشكل، ومن بعد كتقطعوه طريفات بحال هكا. والان غادي تجيبوا الماء وغادي ديروا فيه داك القطع ديال الحوت اللي عندي هنايا، غادي ديروه فيه وغادي تخليوه في الماء طايب على النار فقط 5 دقائق، ويرجع هكا راه دغيا كيطيب، ما تغفلوش عليه، دغيا كيطيب. ومن بعد كتجيبوا ليمون، هما هادو كتغسلوهم جيدا. ومن بعد كتجيبوا الماء كديروه سخون، وكديروا فيه القليل من الملح، وكديروا فيه كذلك الحامض، وكتخليوه حتى كيغلي جيدا بحال هكا. ما ديروه مش في الماء بارد، الا درتوه في الماء بارد راه ما كيتفتحش، خاصكم ديروه في الماء طايب باش كيتفتح دغيا. وداك الليمون كيحيد حتى داك الريحه ديال داك الزفره ديال الحوت. كيف لاحظتوا معايا راه بداو كيتفتحوا، كيف لحتهم راه دغيا كيتفتح، واحد ما بين 6 حتى 10 دقائق وطفيو عليه، من بعد دغيا كيتفتح. بعد ما كيتفتح كيرجع على هذا الشكل هكا، ومن بعد تقدروا تحيدوه.
والان غادي نرجعوا للحشوه ديالنا. كتكون شويه بدات كتنشف مع داك لاصوص طوماط، كتضيفوا عليها نصف كاس من الماء. كي لاحظتوا معايا انا هاد البايله ما كنستخدمش فيها الزيت نهائيا، ما كنستخدمش فيها الزيت. كديروا فقط نصف كاس من الماء. من بعد كتضيفوا داك القطع ديال لي كروفيت والليمون حتى هما قسمتهم على جوج. خديت فقط القليل، انا ما كيعجبنيش ندير فيها ليمون بزاف. خلطتهم مع هاد لي كروفيت وغادي نخليهم شويه يتشحروا. والنصف الاخر ديال الليمون هذا كنخليه في التزيين بحال الشكل ديال لي كروفيت، هذا كنخليه حتى الاخير. غادي تخليهم حتى كيتشحروا وكيندمجوا جيدا. من بعد ما كيرجعوا على هذا الشكل هكا، كيف لاحظتوا معايا فاش درت داك الماء شي شويه كيطلق داك لاصوص. وداك السمك الابيض راه كيف قلت لكم دغيا كيطيب، ما تغفلوش عليه. راني قطعته بشكل عشوائي بحال هذا الشكل هكا. وحاولوا تخلطوه مع هاد لاصوص وماشي تبقاو تحركوا جيدا باش ما يتفرتن لكمش، باش تخليو داك القطع يكونوا صحاحين. فقط هزوا داك لاصوص وحطوها عليه، يعني ما تخلطوش بزاف لانه داك السمك راه طايب دغيا كيطيب. وغتخليوهم حتى هما غير شويه فقط يشرب داك لاصوص وصافي. غادي تخليوها حتى كتشحر واحد شويه، ومن بعد صافي غادي تطفيو عليها وهي واجده. والان غادي تاخذوا الرز انا عندي 600 غرام هنايا. 600 غرام ديال الرز راني سلقته. الطريقه ديال السلق ديالو راه اي واحد كيعرف يدير الرز في الماء ويسلقه، من بعد كتصفيه وكتخليه كيقطر جيدا من داك الماء. ومهم انا عندي 600 ديال الغرام، نص كيلو زيد عليه 100 غرام. غادي تجيبوا داك الحشوه وغادي تخلطوها معاه جيدا بحال هذا الشكل هكا. غادي تحاولوا تخلطوا جيدا حتى داك لاصوص كتدخل في الرز كامل. وضروري الرز لانه ملي كتضيفوا الرز ضروري خصكم تزيدوا شويه ديال الملح لانه غادي يجي مسوس، وكذلك الليمون لانه في الاول درنا التوابل فقط على حسب داك الحشوه اللي خلطنا في الاول. وكذلك كنضيف القليل من عندي الزيت ديال الحار حتى هو كنضيفه، بالنسبه اللي بغى يضيفو. بالنسبه اللي ما بغاش كل واحد والذوق ديالو. انا كيعجبني يجي شويه حار. والان غادي ديروه في المقله. دابا راني درتو في رجعته في المقله وغادي تشعلوا عليه وتخليوه كيتشحر. وكذلك ضفت نصف ديال الكنور ديال السمك، وكذلك ضفت القليل من الاعشاب عندي يابسه. تقدروا تضيفوا القزبر ولا على حسب نتوما وشنو متوفر عندكم. هذه غير بالنسبه للتنسيم. غادي تخليوه على هذا الشكل هكا. ومن بعد غادي تجيبوا القليل من الزبده في المقله، غادي تحطوا فيها داك لي كروفيت اللي كنا خليناهم في الاول. باش الى عقلتوا معايا قلت لكم غادي نخليهم للتزيين، ما ديروا لهم لا ملحه على حتى شي حاجه لانه لي كروفيت اصلا كيكونوا شويه مالحين. غادي تخليهم على راحتهم كيطيبوا. فاش يبداو شويه يتحمروا غادي تقلبوهم. والان غادي تجيبوا البلا اللي غادي نقدموا فيه الطبق ديالنا. غادي تحطوا فيه داك الرز على هذا الشكل هكا. كنحاول نقادها من الجوانب تجي على شكل دائري. وكذلك الا كانت عندكم فلفله اللون ديالها الاحمر حتى هي كتجي زوينه، وداك اللون الاحمر كيجي عاطي في المنظر. انا ما فاش مشيت ناخذ الفلفله ما لقيت فقط الاصفر والاخضر، هذا علاش خديتهم هكا. ومن بعد كتبقاو كتزوقوها على هذا الشكل هكا. كتحطوا لي كروفيت ديالكم من بعد ما كيطيبوا كيف شفتوا ما تخليهمش يتحمروا بزاف لانه دغيا كيطيب كيجي اللون ديالو شويه اللون ديالو ذهبي. كتحطوهم على هذا الشكل هكا وتقدروا تزيدوا حداهم داك الليمون حتى هما داك النصف اللي كنت قلت لكم خليت.
غادي تضيفوه في الاعلى. تقدروا نتوما مع الارز كذلك اللي كيعجبو الكالامار يضيفوه معاه في الداخل ديالو، كل واحد على حسب على حسب الاسماك اللي كيبغي. وطريقه التزيين انا اختاريت هذه الطريقه، وكذلك ضفت لي شامبينيون. الا ما كانوش عندكم لي شامبينيون بلاش، على فقط للديكور. من بعد ما انتهينا من التزيين ديالها كتجي على هذا الشكل هكا، وكذلك كتضيفوا عليها طريفات ديال الليمون. كل واحد كيزينها على حسب الشكل اللي بغى. المهم انا اختاريت نديرها على هذا الشكل، كي كتشوفوا كتجي زوينه في المنظر ديالها. وكذلك المذاق ديالها لذيذ لذيذ بزاف، كنصحكم انكم تجربوها، اللي ذاقها كتعجبو. والان وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو هادي، واذا كنتو باغيين نحضر لكم شي وصفه خليوا لي كومونتير، خليوا لي شنو بغيتو في لي كومونتير، وداك الساعه نجاوبكم عليهم ان شاء الله. وإلا عجبكم لا فيديو كذلك ديروا له لايك، واللي ما مشتركش في القناه يشترك، وضغطوا على زر الجرس باش اي وصفه صوبتها توصل لكم ان شاء الله. وشكرا على المشاهده.